السلام عليكم شيرات شاشرة فين ما كنتم، مرحبا بكم والف مرحبا. السمراء تعود لكم في فيديو تاع اليوم. عود قماري، عود قماري مكاش كيفه. عود قماري هادي مليح، ديروا هادي باش هادي تبقوا ديروها كي التبخيره. جيبي التراب قلتها لكم déjà، وجيبي لبان الداكر، ها هو morceau تاع لبان الداكر درته، ها هو بدا يذوب، مع morceau تاع ام الناس الحرة، مع شوية حنة، مع تراب. تراب ما يكونش تراب يكون عاد ناقي تراب. وجيبي معاه الحنة، الحنة مدقوقه، خلطيهم مع شوية سكر مع شوية مازهر، تراب، حنة، شوية سكر، لبان الدكر morceau، ام الناس morceau، خلطيهم ورونيهم بالمازهر. وكل يوم شعلي داك عود قماري هكا وحطيه يوميا، ديريه يوميا في هاد العواشر مكاش كيفه. صاي البنات، هذا كي يبس غادي نوريكم كي غادي يولي. التبريمه تاع الحمام هذا ديريه من تجي غادي الحمام بعد لي تسيقي بالخزامه والعرعار ورق الصدر والحلبه وصوره الزلزاله، ونطفي كاع البيت. عاد ديري التبريمه. التبريمه باش ديريها جيبي العرعار، وجيبي العرعار، ها هو العرعار، وجيبي الحلبة، وجيبي الخزامه، جيبي هادو قشور الرمان، جيبي الحنة ورقية، جيبي عود النوار، جيبي عود قرفه، جيبي شوية ورد يابس. هادو كاع غليهم في الماء، غليهم في الماء وخريهم، صفيهم من الماء، صفيهم من الماء، صنتي مليح. كي تصفيهم من الماء طلقيهم يتبخروا. بعد سيقتي الدار ديريهم في ال four ولا ديريهم غير فوق حديده، وداك الماء وخريه. كي توخري داك الماء جيبي الحنة وجيبي صابون البلدية وصابون البلدي. الحنة وصابون البلدي ما كاش كيفه. الحنة تكون مدقوقه مع العرعار مع شوية شب، ديريها شب مدقوق وديري معاهم وخلطيهم، وعصري عليهم حبه ليم وخلطيهم بداك الماء تاع الحشوب اللي طيبتيهم، خلطيهم معاهم، خلطيهم ديريهم في بواطه. الا مشيتي الحمام مع الحشيه ديريهم مع الصباح، ولا مشيتي الحمام مع الصباح ديريهم في الليل. صاي. وهذا الشيرات ناكد لكم على هذا بعد لي انا اللي درته اليوم، هو عاود درت لكم فيه المازهر، تراب، والحنه مدقوقه، ام الناس، لبان الدكر ها هو بدا يذوب، ها هو راكم تشوفوا فيه. ام الناس ها هي منا، ها هي ام الناس، ها هي منا ام الناس بدات تذوب، هذه من بعد كاع تذوب. وهذا عود قماري، واحد عود قماري نسيتكم الشيرات، عود قماري، عود قماري ديريه هنا في الكسم. وهذا يطرد لك الطاقة السلبية، الزقاق، المشاكل، الهم والغم يخرج لك من الدار. زيني بيتك ونظفي بيتك وبخري بيتك، وكل يوم القران والذكر في هذه الايام المباركة. يلا الفيديو اللي بعده الشيرات.